بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا عينا يشرب بها عباد الله عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه حياك الله ما شاء الله صدق وأنت يا شيخ. إنما نطعمكم لوجه الله إنما